धड़कन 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 मेरी धड़कन मेरी धड़कन। اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اني اسالك توكلنا وجسدنا ويسرنا وعلمنا وهوانا على نبينا عليه الصلاه والسلام محبة فرمائے اے اللہ ہمیں ایسی محبت बहुत बहुत मुबारक हो। क्या हाल है? जवाहन के कबूल है जी, कबूल है, कबूल हो गया, कबूल हो गया, मुबारक। ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله